السلام عليكم بيبيشاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم بالف صحة وبالف عافية. donc قبل ما نبداو حبيت نرحب بالمشتركات الجدد اللي دخلوا القناة ونقول لهم الدار داركم ومرحبا بكم. وحبيت نشكر تاني المتتبعات تاوعي اللي راهم يخلوا لي تعليقات، اصحاب القنوات، كلشي يا بيبيشاتي. حبيت نشكركم ونقول لكم دعموني بال j'aime وخلوا لي commentaire. كيما شفتوا ال moment اللي كنت نهضر معاكم فيه كنت دايرة ال gâteau sec يطيب في الكوشة. شوفوا البنات جا روعه ما شاء الله. هذا كاطو بنين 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 و croustillante تاع الطبقات، غير بزوج حبات نتاع البيض، زوج حبات فقط. وهذيك même ماشي شوكولا، هذيك خام تنشف فوقع. واللي حبت خلوا لي في التعليقات راح نشاركها معاكم. انا ما بغيتش نطول عليكم يا العميرات تاوعي، هاني درت الكاطو هاني منا باش ما يجيش الفيديو طويل. donc خليكم معايا، ولا بغيتو غير خلوا لي تعليق وراني نعاوده على خاطركم. هنايا خليت وجمعت نتقهوى parce que كي جا المسيو جمعت نتقهوى انا وياه، جا روعه يا البنات، جا بنين. هيا البنات، وهنايا غدوه من داك حبيت نشارك معكم الخرجه اللي خرجتها. شوفوا هنايا كانت الصباح، يا شوفوا كانت مع جوية 6:30 هكا ولا ديمارينا. وهاد الخطرة ما روحتش مع الزوج، يعني روحت مع دارنا مع بابا وماما. donc خليكم معايا restez branchés وشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. هنايا كانت la cité كاع راقده، الدعوة السكيت الخوف يا البنات. وهنايا كاين زوج دخلات، حنا دارنا من قريبه لل train، donc حبيت ندخل واحد الدخلة باش نشوف هاد المناظر parce que كاين بزاف اللي كيما انا وعلى بالي هما نسبه قليله اللي يبغوا هاد المناظر تاع الحديد القديم تاع الصوالح تاع فرنسا اللي خلتهم كيحسوا بالراحة النفسية. donc خليكم تسمتعوا مع ال vlog ونعاود نولي لكم. بيبيشاتي كما شفتوا شغل ال train الاول كنا راطيناه، فوتنا حتى ال train تاع جوية 11:30 هكا وديمارينا. حنا شوفوا كتبغي annuler، شوفوا كتبغي annuler والله حتى ال dernière minute لي c'est bon سلكت هكا، وانا قلت لهم الله يسهل المهم نروح. هنا ركبنا في ال train وشوفوا و ça fait longtemps على بالكم راني في شحال ما روحتش بال train وديمارينا. وخليكم مع الاجواء هكا تشوفوا. هنا c'est bon كنا وصلنا، خليكم بيبيشاتي. شوفوا البنات، وهنا كي درنا وكاع جينا عند هذا مول اللي يبيع مول طابله تاع les parfums. شوفوا يبيع les parfums prix تاع raisonnable، وهي normalement انا شفناه حنا عند بنت الباهيه راهي دارت vlog. donc وانا جيت عنده وملي جيت نمد رايي زعما est-ce que اللي قلته صح ولا لا. donc من بعد كينا راح نخلي لكم ونقول لكم باللي ماشي غير اللي قلته صح، beaucoup plus. حبيبتي malgré فطرنا في الدار mais ما جاياش تجي الوهران او ما تاكليش الساندويتش تاع عصبان تاعهم. يا البنات روعه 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 بنين، surtout هذا يبيع ماكله تنقية. وبعد ما درنا وعينا ما كان لنا ندوركم معايا حتى راسكم يدوخ، طلعنا ركبنا في ال train تاعنا وخليت ندير لكم vlog. ماما ملي راها تقيس في الصوالح اللي جابتهم، وخليكم ندير لكم ال vlog من ال train. هذه حتى وحده ما دارتها لكم vlog حبيباتي من وسط ال train، تغياجي لكم تقول لكم بارفان هاكي دايرة وهاكي دايرة. بابا قالنا هبلتوني يا هبلتوني تسعوا عليا صوالحكم. حبيباتي نبدا معكم باول بارفان. هاد البارفان تاع اسد هي parfum pour homme، ريحتها ريحه العود يا البنات، ريحتها روعه. كنا جبنا هاد ال collection تاع les parfums وانا شوفوا ما قديش نصبر حتى في الدار، قلت لماما يليق نصورهم لهم هنايا وتسنا خصي تمشى هنا راني نصور لهم. donc بديت معكم بهذيك البارفان تاع الاسد، ودوكا راح نجيب parfum deuxième اللي هي العود الملكي. هذه البنات دوك نحلها معكم، شوفوا ال packaging تاعها كيفاش داير، قرعتها روعه و les prix تاعها شابين بزاف بزاف. وهذا déjà راني تفرجت وحده شكرتها وقلت pourquoi pas ما انا ما نسيهاش ونقول لكم يعني الصراحة اللي عندي، انا ما نحشمش نقولها لكم direct. هذيك ريحه العود الملكي ريحه تبدا الاولى قوية تعود، من بعدها تولي ريحه الحلاوة. وهذه Miss de ورود ولا Miss de ورود، هذه ريحتها يا البنات، هذه تاع ماما. انا ريحه انا هذه عجبتني بزاف، ريحتها ريحه تاع mix ما بين parfum normal ما بين حلوة ما بين العود. من بعد كي تخلوها تولي ريحه العود الراقية، يعني تولي شابه. pourtant الاخرى اللي سموها العود ولات الحلاوة. شوفوا حنايا normal جبدنا سينا وبابا يقولنا دسوا عليا صوالحكم راكم في ال train، وانا نقول ماما ça y est كي تبدا الفن لا مبالاة واش تبدا متعه الحياة حبيباتي. وهنايا ça y est كنت درت ال AirPods تاعي، درت الكيتمان، درت اختي نتفرج كاش هكا des vidéos ولا، وبديت اختي نصور لكم ونقول لكم بيبيشاتي. لا وصلتوا هاد ال partie وما دارت لي ال j'aime، على حبيبتي علاش ما ديريش ال j'aime؟ ديري ال j'aime، اي صحابتي لي اللي نعذرهم انايا. وكي دخلنا للدار جا المسيو قال لك في خاطري بيتزا، فواش دير بيبيشه؟ donc درت له بيتزا وقلت له الغالب تعاوني فيها، قال لك صح نعاونك فيها. هنا كيما راكم تشوفوا خليته هي لهيته بشوية لهيته قلت لها ديري شوية فرماج وسقدها تما. بصح شوفوا البنات جات واحد البيتزا مع رققتها ما كثرت ما نقول ما غلطتش la pâte، جات روعه وخفيفة وقطنيه. هنا كيما كتشوفوا راهي دير لي في داك الفخوماج، والله ما قدينا نكملوها parce que كثرت ال quantité وقعدت حتى الغدوه من ذاك وفطرنا بها. وشوفوا هنا كيفاش طابت، قلت لكم خفيفة وقطنيه وشابه بزاف. ونقول لكم حبيباتي شهيتكم في الجنة، سمحوا لي المتوحمات سمحوا لي. شوفوا هنايا، شوفوا قعدت لي طيب ناكلوها متى موجعنا وعينا. واللي وصلت هاد la partie نقولها bye bye.